بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه بلسان عربي مبين. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المؤقر والمستمعين الكرام وزملاء الأعزة، إني أريد اليوم أن أخطب أمامكم خطبة قصيرة حول الموضوع القرآن هو الدستور الإلهي، فتشتاقون إلى سماع هذه الخطبة القصيرة إن شاء الله تعالى. يا أيها الزملاء، إن القرآن هو الكتاب المقدس الذي أنزل الله تبارك وتعالى من فوق 7 سماوات، أنزله على نبيه صلى الله عليه وسلم، أنزله لهداية الناس، لإخراج الإنسانية من الظلمات إلى النور، لإخراج الناس من الكفر والشرك، من العصيان والطغيان، من الضلالة والجهالة. إنه دستور إلهي الذي ينور النفوس ويزكي القلوب، إنه يهدي ويرشد، إنه هدى وبشرى للمؤمنين. من آمن به قد أفلح ونجا، ومن أعرض قد خاب وخسر الدنيا والآخرة. يا إخواني، هذا كتاب معجز لا يقابله أي كتاب من العالم، لا يقابله أي رجل من رجال الدنيا، لا يقابله أي عالم من العلماء. ألفاظه عجيبة غريبة، معانيه عجيبة غريبة، قصصه عجيبة غريبة، حكمه ومواعظه عجيبة غريبة. من قرأه تحير وتأثر، من تلا هذا الكتاب فإنه لم يرجع خائبا وخاسرا. من دبر في معانيه فإنه عرف الله، من تفكر في آياته فإنه خشي الله. من فهم هذا الكتاب فإنه أعلن بكل صراحة بأنه تنزيل من رب العالمين. ذلك الكتاب لا ريب فيه. يا إخواني، بهذه المناسبة أنا أتحير كل التحير، فكيف أذكر أوصاف القرآن؟ أي شيء أبين لهذا الكتاب السماوي؟ إنه يتطهر من التحريف والتبديل، يتطهر من الخلل والفساد، لا يأتيه الباطل أبدا، لأن الله أعلن قال: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وإنه وعد بحفظه، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. يا رفاقي في الجامعة، إن هذا القرآن هدى الناس في كل عصر، أرشدهم في كل زمان، نجاهم من كل مصيبة وبلاء، أنقذهم من الفتن والمحن، أخرجهم من كل ذكر. فالمسلمون تشرفوا به وتكرموا، إنهم ترفعوا وتعززوا، إنهم فتحوا وغلبوا، إنهم تقدموا وترقوا، إنهم سعدوا وحاذوا لما أخذوا هذا الكتاب الإلهي، لما تمسكوا بأوامره ونواهيه، لكنهم تذللوا وتخضعوا، إنهم ضعفوا واستكانوا، إنهم خابوا وخسروا، إنهم تجوفوا وتخلخلوا لما أعرضوا عن الهداية القرآنية، لما تغافلوا عن التعاليم السماوية. يا إخواني، لا يجوز لنا أن نتغافل عنه، لا يجوز لنا أن نتعارض عنه. نحن نسمع الترغيبات النبوية مرارا وتكرارا، فيقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن، اقرأوا القرآن، فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي
يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران. يا أيها الزملاء، فبين الحقيقة بالمثال، قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب. مثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو. مثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. مثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنزلة ليس لها ريح وطعمها مر. يا رفاقي في الجامعة، واجب علينا أن نأخذ بهذا الكتاب أخذا قويا ولا نتركه في أي حال من الأحوال، لأن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. أخيرا فندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا للعمل به ليرفعنا به في الدار العاجلة والآجلة، والآخرة خير وأبقى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.